أمطار وعواصف رعدية. السلام عليكم متابعي قناة شكوماكم حسن السعيدي. قبل البدء لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من الأخبار العاجلة والمهمة. توقعات الطقس: هطول أمطار تصاحبها عواصف رعدية. توقعت هيئة الأنواع الجوية والرصد الزلزالي اليوم الجمعة أن تشهد مناطق البلاد تساقط أمطار تصاحبها عواصف رعدية خلال يومي الأحد والاثنين المقبلين. وقالت الهيئة في بيانها أن الطقس يوم غد السبت سيكون صحوا مع بعض قطع من الغيوم في كافة مناطق البلاد، فيما سيكون طقس يوم الأحد غائما جزئيا إلى غائم ممطر مع فرصة لحدوث عواصف رعدية في المناطق الوسطى والشمالية. وأضافت أنه في حين يكون طقس الاثنين غائما ممطر مع فرصة لحدوث عواصف رعدية في المناطق الجنوبية والوسطى والشمالية، بينما تنتهي الموجة المطرية الثلاثاء المقبل ليكون في المناطق كافة صحوا مع بعض قطع الغيوم. نتمنى السلامة للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.